بتمر علينا لحظات ومواقف بنحس فيها ان احنا عشنا الموقف ده قبل كده، هو الموقف ده ما اتكررش معاك قبل كده؟ او انك تنبأت ان الموقف ده هيحصل وحصل فعلا. اسكت وهيموت ايه يا اخي؟ انت هتفول على الراجل. انا عايز اقول لك بطل هبل. ايوه بطل هبل. ما توجعش قلبي. الله. ان اللي حصل لك دي ظاهره اسمها الديجافو، وهي كلمه فرنسيه معناها شوهد من قبل. الظاهره دي بتحصل لنسبه كبيره من سكان العالم وبتوصل لتلتين سكان العالم، بس الناس بتخاف تقول ان حصل لهم الموقف ده لا يقولوا عليهم مجانين. مش هوب شغل الهوبه بتاعكوا ده انتوا كلكم هوبه. اوعى. الظاهره دي بتحصل للاطفال اللي فوق 8 سنين لحد الناس اللي اقل من 80 سنه. طب ايه السبب في وجود الظاهره دي اصلا؟ قالوا الدكاتره ان السبب هنا ادويه وعقاقير بتؤدي للظاهره دي، او بتيجي للناس اللي عندهم اكتئاب. لو الموضوع ده صح هيبقى سكان مصر كلهم عندهم الظاهره دي. يطلع اطباء وعلماء تانيين ويقولوا ان الكلام ده غلط. صح هو ان الانسان قبل ما يتولد بيمر عليه شريط حياته كله وهو في بطن امه، فلما الموقف ده بيحصل له وهو على ارض الواقع بيحس انه حصل له قبل كده، بس ده كلام يعتبر شبه خيالي. طب ايه السبب؟ شكلك كده اتعصبت وعايز تعرف ايه السبب، صح؟ بس انا مش هقولك. بس يا عم هقولك السبب الارجح هنا والاكثر تأييدا هو ان الدكاتره قالوا ان في مكانين في المخ بيتسجل فيهم الاحداث، مكان بيتسجل فيه الاحداث القديمه ومكان بيتسجل فيه الاحداث الجديده. لما بيحصل الموقف ده قدامك بيحصل خلل ما يخليه يتسجل في الجزء اللي بيتسجل فيه الاحداث القديمه، بعدها بثواني بيتسجل في الجزء اللي بيحصل فيه الاحداث الجديده. عشان كده بتحس ان الموقف ده حصل لك قبل كده. بس كده ما تنساش الفولو. سلام.